ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو مهم جدا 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 لجميع المربين وخاصه اللي بيفرخ نتايات، اللي عنده نتايات وبيفرخ جراوي كده. النهارده نتكلم ازاي اللي انت تبدا مرحله الفطام للجراوي. الجراوي دي عمر 36 يوم او 37 يوم. ازاي نعلمك ازاي اللي انت تلاشى بقى مشكله السرطان الثدي او الاورام الليفيه. كل ده هنتكلم عنه النهارده. ما تفوتش الفيديو. ويا ريت لو انت اول مره تشوفني النهارده يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس للكل عشان يوصلك انت اول واحد كل جديد. ويا ريت يا جماعه نكتر من اللايك عشان اللايك بيفرق معانا الفيديو. يلا نكمل الفيديو وما تفوتش الفيديو. طبق فيه ميه يا مصطفى. يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ابو مصطفى من قناتكم فيروس كلاب القاهرة. تحياتي ليكم، تحياتي الناس اللي مشتركة معايا القناة، تحياتي لجميع مربين الكلاب وغاة الكلاب في مصر والوطن العربي. تحياتي للجميع، يا رب تكونوا بخير. رجعنا لكم من جديد بفيديو جديد. طبعا زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، كله الله يقول الله اكبر، كله يسمي الله. طبعا الجراوي دي لسه عمر 37 يوم. الله اكبر. زي ما انتم شايفين الاحجام كده الحمد لله بفضل ربنا. وبدأنا الحجز والحمد لله بفضل ربنا. 2 اتحجزوا وباقي 3 لسه ما اتحجزوش. هنشرب الكلاب اهو دلوقتي ميه الجراوي زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. النهارده حلقه مهمه جدا اللي هي حلقه الفطام، اللي انت تبدا مرحله الفطام عشان تتلاشى مشكله الاورام الليفيه اللي حصلت، زي الفيديو اللي احنا عملناه او زي الكلبه اللي احنا عملنا ليها عمليه جراحيه واستئصالنا استئصال الجزء الخبيث اللي هو الورم الكيس الدهني او الصديد او سرطان الثدي اللي هو ادى للمرحله دي. طبعا ده بيبقى تراكم، لان طبعا الناس اغلب مربين الكلاب بيعملوا الموضوع اللي انا هقول لكم عليه ده دلوقتي. بيبتدوا الجراوي زي ما انتم شايفين كده خلاص، ما دام اتعودوا على الاكل والاكل الخارجي بيبتدي هوب يقوم ايه مره واحده كده يفطم الجراوي من نفسه. خلاص ما دام الجراوي كبرت وبقت تاكل وتشرب ميه وتشرب وتاكل وتلعب وتتنطط 37 يوم، بيبتدي يدخل الام البوكس بتاعها او اللي هو خلاص اوتوماتيك كده مره واحده من يوم وليله يقوم مبعد الجراوي عنها من يوم وليله. طبعا ده امر خطأ جدا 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 اللي انت تفطم الجراوي من يوم وليله. ده طبعا خطأ بيؤدي الى سرطان الثدي او الاورام الليفيه للثدي. طب هل الموضوع ده بيتم من مره واحده بيجي للنتايه سرطان ثدي؟ لا، بيبقى نتيجه تراكمات جوه الجسم او جوه الخلايا الهرمونيه بتاعت اللبن اللي هو هرمون الحليب. طبعا دلوقتي الجراوي دي عمر 36 يوم 37 يوم. انا عاوز اتلاشى بقى الاورام الليفيه اللي ممكن تؤدي الى المشكله الليفيه او السرطان اللي هو الثدي. اعمل ايه؟ انا كابو مصطفى ما بفطمش الجراوي خالص الا لما بتتم ال 45 يوم او ال 50 يوم. ما بفطمش الجراوي خالص الا لما بتتم ال 45 يوم او ال 50 يوم بكبيره. وممكن اخليها لمده شهرين بس بالعقل. ازاي؟ هقول لك. علشان احافظ على صدر الام من الالتهابات، من عدم الالتهاب واي مشكله تحصل لها، واللي هي تبقى عندها المشكله تبقى كويسه. طبعا الفك والعض ده بتاع الجرو ده وهو سن 36 يوم 37 يوم زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، السنان والحاجات دي غير لما يكون جرو عنده 20 يوم، غير لما يكون جرو عنده 15 يوم. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه العض ده والكلام ده كله جراوي شرسه اصلا بطبيعه الحال، لان الدم بتاعها دم شرس. طبعا يا جماعه هنا بيبقى فيه جراوي بتتفطم او في مربي بيفطم الجرو من عنده عمر 20 25 يوم. بتلاقي النتايه بتقوم من تحت الجراوي بيقول لك كده خلاص بقى انا هجيب لهم اكل وشرب ومش عارف ايه واعتمد واخلي الجرو يعتمد على نفسه. ده حلو، بس انت كده بتضر النتايه، بتضر الام. ليه؟ لان انت مره واحده بتيجي تعمل عمليه فطام نهائي للجراوي وبتخلي الام ما بترضعش. او ممكن الام بقى تسهى منك، تخرج مثلا من البوكس اللي انت ربطه فيها او المزرعه اللي انت حاططها فيها او المكان اللي انت حاطه فيها. ممكن الام تروح على الجراوي تشم فيهم مش عارف ايه، وبعد ما انت فطمت الجراوي انت من نفسك كده بدماغك لمده اسبوع، الام مثلا حنت ليهم، اول ما الجرو بيشوف امه تاني بيعض في البز والصدر ومش عارف ايه، بينزل نقط بقايا لبن. لا، ده مش ما بينزلش لبن، ده بينزل صديد وبيشرب صديد وبيشرب بلا ازرق. لان طبعا كده انت فطمت الام بدري، فطمت الام مره واحده. طبعا ده خطأ كبير جدا بيعمل هنا التهاب للضرع او للصدر او للحلمه،
بيؤدي الى الاورام اللي فيها. طب نعمل ايه يا ابو مصطفى عشان نتلاشى الموضوع ده؟ زي ما انتم شايفين انا اكلت الجراوي وخليت الجراوي من عمر 25 يوم يعتمدوا على نفسهم زي ما احنا عملنا في الفيديو اللي قبل كده. طب انا هعمل ايه بقى دلوقتي؟ لو انتوا تلاحظوا ان انا بقيت اخرجهم ويعتمدوا على نفسهم. بدل ما انت كنت بترضع، الكاميرا تجيلي، بدل ما انت كنت بترضع الجرو من عمر يوم لحد عمر ال 30 يوم مثلا 5 6 مرات في اليوم، لا هنخلي ال5 6 مرات دول تبقى 4 مرات في اليوم من صدر الام. بدل ما هم يبقوا 4 مرات هنخليهم مرتين. انا دلوقتي من اول ما بدأوا ال 35 يوم انا خلاص خليتهم يعتمدوا على نفسهم اعتماد كلي. انا عايز ايه من الام؟ عاوز افطم فطام بدائي. يعني ايه فطام بدائي؟ واحده واحده، بحيث ان انا احافظ على صدر الام وافضي اللبن بتاعها واحده واحده، وفي نفس الوقت ما اعملهاش التهاب في الضرع، وفي نفس الوقت ما اخليش اللي فيه لبن متراكم في الضرع، وفي نفس الوقت ما اخليش برضو اللي الجراوي تتفتن فطام نهائي وتستغنى عن اللبن اللي هو المفيد بتاع لبن الام، لان لبن الام البق اصلا لوحده بمقام اكله طول اليوم بتاعهم حتى هو لو لحوم. هندخل الكلبه دلوقتي زي ما احنا دخلناها. انا عملنا انا بقى كابو مصطفى من عمر 35 يوم ببدا الفطام الاولي اللي هو واحده واحده تدريجي، اسمه فطام تدريجي. كده يا مصطفى كيارا كده. هندخل كيارا دلوقتي بعد، بالرغم ان هم كلوا اكل لحوم وخلصوا طبق حوالي بتاع 3 كيلو اكل لحوم، انا بعمل ايه؟ باكلهم الجراوي دي، باكل الجراوي لحوم 3 وجبات في اليوم لحوم، وباكلهم مرتين من الام من صدر الام، مره الصبح ومره بالليل. وبعمل الموضوع ده بعد ما بياكلوا اللحوم وبياخدوا الفيتامينات. تعالوا يا كيارا خدش، شاطره كيارا، شاطره شاطره شاطره. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه الكلبه مشفوطه لبن، خلاص مبقاش فيها لبن. بس انا بعمل ايه؟ اهو برغم ان هم واكلين وشاربين بقوم جايب الجرد اهو، هي حتى هي مش قادره ليهم، بس انا كده بحافظ على صدر الام. ببدا اللي انا بدل ما كانت هي بترضع 5 6 مرات في اليوم، لا برضع مرتين، مره الصبح ومره بالليل، مره الصبح زي ما انتم شايفين. انا لو سبت الام هتقوم. بص تعالى هات الجرو البلاك ده زي ما انتم شايفين، وحن على الام كده وهي قاعده. هنا في تركايه، بص الام عايزه تقوم ازاي زي ما انتم شايفين اهو، برغم اللي هو اللبن اللي فيها ضئيل جدا وبسيط جدا، بس انا كده ببتدي اللي انا بشفط اللبن تدريجيا زي ما انتم شايفين كده يا جماعه. هي مش قادره ليه؟ لان العضعضه بقى والفك بتاع الجراوي دلوقتي غير الفك اللي هم صغيرين، طبعا دي بيقلموها، بس في نفس الوقت بيساعدوها اللي هم يشفطوا اللبن من مركز التخزين بتاع الحليب بتاعها، بحيث اللي هو يفضي لي اي سرسوب لبن ملوش لازمه متراكم يعمل عمليه تجلط في الدم او يعمل عمليه سرطان الثدي او يعمل اي مشكله او رمل فيها ولا اي حاجه. طيب لو انتوا تلاحظوا اللي انا بتكلم معاكم 5 6 ثواني 10 ثواني دقيقه بكتير قوي قوي قوي، وانا اللي هقول للام تخش تاني. ليه؟ لان انا عايزهم بس اللي هم يشفطوا اي بقايا، اللي احنا عاوزين نعمل عمليه فطام للجراوي او فطام للام تدريجيا. طب الدقيقه دي يا ابو مصطفى دي كفايه اللي هي تكفي للفطام؟ ايوه كفايه طبعا تكفي للفطام، لان طبعا الفك زي ما احنا قلنا غير الفك وهم صغيرين، وطبعا احنا هم ده اللي احنا عايزينه. لحد ما يتموا ال50 يوم هعمل كده مره الصبح ومره بالليل. هم دلوقتي 35 يوم، لما يتموا ال45 يوم او ال50 يوم هعمل مره واحده في اليوم. تمام كده يا جماعه؟ هعمل مره واحده في اليوم بس. ده اللي انا عايزه، فطام تدريجي من غير اي حبوب ومن غير اي علاجات. لسه ما جالناش مرحله العلاجات والفطام النهائي. ده فطام اولي او فطام مبدئي او فطام تدريجي عشان احافظ على الدرع من اي مشكله. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه اهو لمده دقيقه بكتير قوي قوي قوي، واسيب النتايه. هي كده اصلا كده هي هتقوم لوحدها دلوقتي. ليه؟ لان هي مش هتقدر اللي هي ترضعهم اكتر من كده، لان زي ما انتم شايفين كده خلاص هي مش عايزه خلاص ترضع خلاص. غير انا عملت اللي عليا مره الصبح ومره بالليل خلاص. دي يلا خش يا الكاره جوه، يلا خش يلا دخليها جوه، دخلها جوه يا مصطفى يلا تعالى. ده اللي احنا عملناه، ده اسمه الفطام المبدئي او الاولي او الفطام التدريجي. ما ينفعش من يوم وليله اللي انا اخلي النتايه بعد ما كانت بترضع وبعد ما كان من الصدر بيحمل لبن هوب من يوم وليله ادخل النتايه البيت بتاعها او بوكسها او مكانها او اقفل عليها واخلي الجراوي تعتمد على نفسها بقى من عمر 25 يوم او 30 يوم. لان اصلا اقصى نتايه في جميع النتايات او الام هي بتفطم جراويها من عمر 25 يوم او 30 يوم او 35 يوم بكتير قوي. طبعا هنا النتايه عايزه تفطم،
انت هنا في دماغك خلاص كده، خلاص النتايه بترفض الاكل، بترفض الجراوي الاكل. لا، انت هنا المفروض ان انت تبقى واعي، تفطم الجراوي بعقلك انت وبدماغك انت. ما ينفعش تخلي الام تفطم جراويها وتسيبهم كده وخلاص من يوم وليله، لا، لازم تفطم بالتدريج تدريجيا علشان ما يحصلش مع الوقت صديد وسرطان للثدي بتاع الام، وتخش وتقعد تدور اللي انت عاوز تحل الصديد اللبن وتحل مشكله الرضاعه بعد كده. هو ده اللي بيقع فيه المربين. الحمد لله بفضل ربنا لما بنختار مشكله او بنختار حاجه بنقول لكم عليها، عشان الحمد لله بفضل ربنا مرينا بيها كتير. طبعا في الاونه الاخيره الناس كلها كانت بتشتكي من صديد اللبن، لان هو ده الاساس من مشكله صديد اللبن، ومشكله التهاب الصدر، ومشكله التهاب عدم نزول اللبن. كل ده بيؤدي لان انت فطمت الجراوي بدري وخليت الام تفطم بدري، وانت سهيت عن المشكله. والحته التركه اللي هي كانت في النص اللي احنا قلنا نفطم الفطام التدريجي، ده اسمه فطام تدريجي مش فطام نهائي. الفطام النهائي لما انا هقول لك عليه في الحلقات الجايه ان شاء الله، اللي انت تفطم فطام نهائي ازاي. احنا كده قلنا نعرفك اللي انت تفطم الفطام التدريجي ازاي. تمام كده يا جماعه؟ يا رب يكون الفيديو عجبكم والمحتوى يعجبكم. يا ريت يا جماعه بعد اذنكم ما تبخلوش علينا باللايك، عشان اللايك بيفرق معانا في الفيديو. لو انت اول مره تشوف القناه عندنا يا ريت ترجع الفيديوهات القديمه هتستفاد منها كتير. ويا ريت يا جماعه نكتر من الاشتراك ونكتر من الشير عشان الناس كلها تستفاد، ونوزع ننشر الفيديو على بقدر الامكان عشان الناس كلها تستفاد بالمعلومه زي ما انت حضرتك استفدت. لو اي حد عاوز اي حاجه انا تحت امره في اي وقت، اكتب لي في التعليقات بالسؤال اللي انت حضرتك عايزه وهرد عليك بحلقه مخصصه لحضرتك. تحياتي للجميع واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.